مساء الخير ومساء العافية، وأكيد مساء الجمال على عيون كل متابعيني وعلى كل أهلنا وناسنا أجمعين يا رب. شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله تكونون بألف خير وانتم تشوفون فيديو اليوم. حبيت أشارك وياكم فقرة اليوم، وفيديو اليوم راح يكون شوية مختلف عن الفيديوهات اللي بقية. فيديو اليوم راح يكون من الفطور لحد السحور، يعني فيديو كلش حلو وممتع. فطور اليوم سويت مرقة سبيناغ وشوربة وتمن، والحمد لله والشكر. ومن حضرت السفرة شي أكيد خضرة ولبن وتمر وخضرة لا أكلت وبصل، الحمد لله والشكر. سهمنا وسهمكم ألف عافية. صيام مقبول وإفطار شهي علينا وعليكم. وشي أكيد من بعد ما كملنا فطورنا منو غسل المواعين؟ مو أنا غسلت المواعين، أختي غسلت المواعين وجيت أنا هنا صليت وقرأت قرآن. إن شاء الله نيتي أختم القرآن بهذا الشهر. اليوم عندي طلعة رايحة لبيت صديقتي المصرية، ولدانة جديد، أروح أوجبها وأسلم عليها وأقعد يمها شوية، يعني نقول تسيارة، لأن تدرون أنتم شهر رمضان بالأخص، يعني التسيارات بين القرايب برمضان تصير عالم ثاني. كلش أنا أحب برمضان من يكون طلعات، أحب برمضان تكون التسيارات. صورت لكم ملتقطات من رحت لها، وبعدين من رجعت وسويت سحور وكذا، صورت لكم يعني مقاطع كلش صغيرة من كنت يمها، بس كانت خطية كلش جاي تعاني ويا البيبي لأن ما جاي ينام. تدرون انتم فقرة فترة النفاس الطفل ما ينام، وخطية هي لين أول طفل عندها، فكلش تعبانة وكلش مرهقة. فساعدتها أنا، قلت لها إذا رضعي، هي رضعتها طبيعية، قلت لها رضعي وخليه يمي وانتي اخذي راحتك بالبيت. وخطية هي ما لها أحد هنا بس أني، لأن صديقتها، واعتبرت يعني قلت لها أني أختك، يعني هي مصرية وجدت هنا بالعراق، يعني أقامة ببغداد، يعني خطية لا أهلها يمها ولا كذا، فحبيت أساعدها يعني هيك بطلب كلش صغير. قلت لها بكل وقت اللي أنت تعبانة وتردين يعني تردين تاخذين راحتك، انطينا الطفل خليه يمي وأنت اخذي راحتك بالبيت. شو ما شايفة من الأطفال؟ دي بعد دي حلويات مصرية. شنو هذا؟ شنو اسمه؟ صابع زينب، وده جلاش. صابع زينب. بس بقى ده بقى يحب ايه؟ هقول له يعني طيب. يحب ايه؟ يحب ينام كده. بصي. ايه عافية. ما هي المشكلة عندنا في الرضاعة. بس لابسة ملابس ووسختها. احنا المشكلة عندنا في الرضاعة. أنا بس وسخته ولابسة ملابس. انت رايحة فين يا هنا؟ ما بس حسن كلي، ملابس. كلي. تجنن. ما جبتيش العيال ليه؟ فاطمة، حطي. سبحتيتي؟ لا، كنت بشطفه من تحت. بدوي. ده كده كبر. شبهك؟ ده كان قد كده. ليش مهنا؟ صدق؟ كان صغير؟ ليش كان صغير؟ ما أنا كنت رايحة أكشف، لقيت الدكتور بيقول لي ده متبرز في بطني. يا. أعمل حمام، فلازم أخش عمليات. سويت عملية؟ آه. يلا الحمد لله والشكر. الحمد لله. الله يوفقه إن شاء الله يا رب. ما جبتيش العيال ليه؟ عرفتهم شو ليش بيهم؟ ما شاء الله. ايش فهمنا؟ لو قالوا شو فهمنا؟ ايش فهمنا؟ يشبهني، هو خليط. مختار؟ ليه بعد صغير؟ شو تبغي؟ خلاص بعد خليه يمي. ما خديه، تخافي. خديه يا لهوي، خديه. خديه والله. انا مش عارفه اعمل اي حاجه، ده ولد انا باكل وهو على رجلي. ومش عارفه اكل خالص. بعد الطنيا وبعدين تكملي شغلك. والله ولا هو عارفه يطلع آكل. مني؟ لا، يعني انا. صدق. ما يحبش. إيه، شبعي وخليه يمي وانا اسوي هيك وانام. ده عايز اقول لك والله. مجنني من ساعه ما جيت من العيال. خديه. امتى يكبر؟ انا ما بنامش. لا، خليه يمي. بس عايزه اقول لك، عارفه بقى لو عرف بس ان انا خارجه اشتري حاجه. بيحس. يشتغل. لو عرف، يشتغل ويحس. لو مثلا يحس ان انا مثلا مش موجوده بغسل مواعين. تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا. نادما منكسرا مستقيدا مستغفرا.